السلام عليكم. مشروع مجمع سكني مطل على قناة اسطنبول الجديد في منطقة كوچكميكا. أولا أريد التحدث عن الفرص المنتظرة في هذا المشروع استثماريا وسكنيا. طبعا قناة اسطنبول هو مشروع يربط بين بحر مرمرة بالبحر الأسود، ويكون بديلا عن مضيق البسفور لعبور السفن والبواخر التجارية. ووقوع هذا المشروع السكني في هذا المكان يؤهله ليكون من أرقى المشاريع المطلة على البحر والقناة قبل التفات الأنظار إلى هذه المنطقة التي هي في طور الإنشاء. الموقع له مستقبل واعد كمثل أشهر مناطق اسطنبول السياحية كأورتاكوي ومضيق البسفور خلال السنوات القليلة القادمة. مقارنة بالأسعار، يعد هذا المشروع فرصة استثمارية ناجحة جدا لوجود فرق شاسع بينه وبين مناطق مشابهة في اسطنبول. الشقق الموجودة في هذا المشروع تتكون من غرفة وصالون، غرفتين وصالون، 3 غرف وصالون، بالإضافة إلى بلكونة مطلة على بحر مرمرة وقناة اسطنبول. وكما ترون لدينا هنا نموذج لأحد شقق المشروع المكون من غرفة وصالون ودورة مياه ومطبخ مفتوح، بالإضافة إلى بلكونة بمساحة واسعة مطلة على البحر والقناة. وأحب أن أنوه أن جميع المواد المستخدمة في هذه الشقق ذات جودة عالية جدا. وكما نوهت سابقا، تتوفر أيضا شقق بغرفتين وصالون و3 غرف وصالون ذات مطابخ منفصلة. الدور العلوي للمشروع عبارة عن ممشى رياضي متصل بجسور عبر أبنية المشروع على شكل حرف S، وكما توجد 3 أحواض سباحة مطلة على المناظر الخلابة للبحر والقناة. كما تتوفر أيضا في الدور السفلي عدد 2 طوابق، مواقف للسيارات، ونادي رياضي متكامل ومجهز بجميع الأجهزة الرياضية، بالإضافة إلى المسبح المغلق. كما تتوفر فيها المحلات التجارية والحدائق والمساحات الخضراء ومناطق ألعاب للأطفال في الدور الأرضي.
يقع هذا المشروع على خط إيبيش السريع الذي يربط إسطنبول الأوروبية بإسطنبول الآسيوية، بالإضافة إلى قربه من محطة مترو مارماراي الذي يربط أيضا إسطنبول الأوروبية بإسطنبول الآسيوية مرورا عبر مضيق البسفور. وفي الدور الأرضي من المشروع تتوفر فيها المساحات الخضراء والمحلات التجارية والملاعب الرياضية وألعاب الأطفال. وفي الختام أتمنى أن ينال هذا العرض على إعجابكم، ولكم جزيل الشكر والامتنان.